مستمعي راديو هيفي اف ام، مرحبا بكم. في برنامجنا الجديد رحلة مع الفن، سنتعرف على الفن ومدلولاته وأهميته وتعريفه، لندخل لاحقا في مجال التعرف على الفن التشكيلي من حيث نشأته ومدارسه ورواده. كما سنخصص حلقات من هذا البرنامج للتعرف على أهم رواد الفن التشكيلي الكردي، وسيكون ذلك من خلال لقاءات مع فنان تشكيلي له مساهماته المتنوعة في هذا المجال، سواء من خلال دراسته وتدريسه لهذا الفن أو من خلال ممارسته له. فاسمحوا لنا أن نستضيف الأستاذ أمين مراد، فأهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا. أستاذ أمين، كمدخل لكل هذه المواضيع الهامة والمتعلقة بالفن على العموم، نود بداية أن نعطي شرحا مختصرا عن الفن، تعريفه وماهيته. أهلا وسهلا. في البداية أرحب بمستمعي راديو هيفي. أخي الكريم، الفن لا يمكن أن نحصر الفن في إطار ضيق من التعريف، لأن الفن لغة عالمية، فلا يمكن نحن أن نعطي للفن تعريفا واحدا. هناك عدة تعريف للفن كما جاء على لسان بعض الفلاسفة أو الفنانين. منهم من قال الفن إنتاج فني يهدف من ورائه إلى إمتاع حواسه. كيف نفسر هذه المقولة؟ الهدف هنا المتعة الحسية لدى الإنسان، كيف تحس بالجمال وكيف تشعر به وكيف تختار الأشياء الجميلة والاستمتاع به. وهناك رأي آخر، الفن هو جملة من القواعد التي تتبع لتحصيل غاية معينة، إذن وراها غاية. هنا أعطينا للكلمة الفن معنى أوسع بمعنى فلسفي. كما هناك رأي آخر، الفن جملة من القواعد التي يتبعها الإنسان لإثارة الشعور بالجمال. يعني هناك بعض القواعد أو بعض الأشياء ممكن أن ندخل إلى أحاسيس وشعور الآخر ونحسه بالمتعة بالجمال، أي ربط الفن من الناحية بالجمال. أمثلة على ذلك، كيف تشاهد لوحة جميلة وتقر بأن هذه اللوحة جميلة، أو منحوتة جميلة تقول بأن هذا التمثال جميل، أو مشهد من الطبيعة تقول هذا مشهد رائع وجميل. لا بد الإنسان يكون لديه مخزون فكري وأكاديمي من ناحية الفن والجمال، لأنه لا يستطيع الإنسان العادي أن يعطي معنى للجمال بدون ثقافة جمالية. إذن الجمال أيضا بحاجة إلى ثقافة جمالية كما مر معنا في مقابلة سابقة، لأنه الجمال تدرس في الجامعات كأي مادة. الإنسان ممكن أن يأخذ متعة من الجمال أو كيف يستفيد من الجمال أو كيف يحلل الجمال إلى آخره. فإذا بهذه الأمور ممكن نحن نتعرف على الفن والجمال. وهناك رأي آخر أيضا، كل إنتاج للجمال يتحقق في أعمال فنية يقوم بها موجود وإنسان واع. هنا أتينا إلى بحث آخر، أعطاء الأهمية للجمال له وجود مادي كما حكينا. وجود مادي يعني مثل ماذا؟ كلوحة، كمشهد، كشخص جميل، كتفاحة، كشيء آخر إلى آخره. نسميه هذه الأشياء الموجودة بالكائنات الجامدة. فكيف
نحن نعطي لهذه الأشياء صفة جمالية لابد من ورائها من إنسان عاقل، وهذا الإنسان العاقل ممكن أن يكون يعني له مخزون فكري جمالي لحتى يعطي لهذه الأشياء قيمة جمالية. ولكن في هذه الحالة ابتعدنا على شيء أهم عن الفنون اللاواعية أو الفن اللا-شعوري. لا يمكن أن يكون الفن عادي إلى آخره دون أن نبتعد عن شعور الإنسان أو إحساس الإنسان. مثال على ذلك مثلا بهذه الحالة معناتها نبتعد الطفل عن الفن أو الإنسان الساذج عن الفن أو الفن البدائي كيف حصل. فإذا الفنون هذه كلها بدأت من اللاوعي وشعور الإنسان، وممكن نحن نقر بهذا الشيء بأن الفن فطري لدى الإنسان. عندما يولد الإنسان يولد فن مع هذه الإبداعات الإنسانية. فكل إنسان ممكن أن يصف الجمال لكن حسب ثقافته وحسب وعيه وحسب إدراكه وحسب الأشياء الموجودة لديه. لكن الفن بمفهومه الشامل والواقع لا يمكن أن نحدد عن طريق مثل ما تفضلنا عن طريق العقل الإنسان، يعني بشكل أكاديمي أو وعي أو ضمن حسابات دقيقة لما هو فن. بل قد يكون الفن شيئا مختلفا، يكون جميلا أحيانا، بل يكون تعبيريا ومشوها أحيانا أخرى. كيف نفرق بين هذه الكلمتين جميلا ومشوها؟ ممكن تكون هذه الأشياء جميلة لكن بشكلها الظاهري تراه قبيحا، لم تدخل في جوهر الفن. ممكن أن يكون الشكل الظاهري أيضا قبيحا لكن لم تدخل إلى جوهره ترى فيه جمال. كيف يمكنك أن تعطينا مثالا عن ذلك؟ الأمثلة كثيرة جدا ويمر معنا يوميا، لكن دون أن نميز أو أن نفكر فيها بشكل يعني واعي ونقف عليها بدقة. هناك أشياء كثيرة في محيطنا نراها بشكل مشوه وغير جميل، ولكن إذا وظفتها واستفدت منها تخلق من الشيء القبيح شيئا جميلا. إذن الفنان يكون وراء هذا الشيء، هو الذي يقيم ويحول القباحة إلى شيء جميل. كان هذا تعريفا مختصرا للفن، ولكن ما هو تأثير هذا الفن على حياة الناس؟ كيف يمكن ملاحظة الرابط الجمالي بين الناس والفن على العموم؟ الفنان ابن مجتمعه، يؤثر فيه ويتأثر به. يستمد الفنان بواعثه من الطبيعة التي يعيش فيها، فالطبيعة أيضا لها دور في أشياء التي تؤثر على الفنان، ومن خلال هذه الطبيعة وتوظيفها لحتى يعطي للمجتمع أشياء فنية. المجتمع الذي يتفاعل معه، وهذا يفسر وجود الفن مع وجود الإنسان. إذن الفن وجد مع وجود الإنسان على الأرض، ونستنتج من هذا أن الفن كالمرآة تنعكس لنا حياة المجتمع.
تصور معي أنه المرآة، أنت كيف تقف أمام المرآة وترى صورتك وجهك كالمرآة، فإذا نسخة طبق الأصل، كيف تكون أنت فترى نفسك في المرآة. فإذا نحن نرى الفن بشكل عام من خلال المرآة. هذا الفن ممكن يكون متطورا أو غير متطور، وأن تطور فن هو الصورة الصادقة عن تطور الحضارة الإنسانية. إذا لا يمكن أن نجد حضارة إنسانية بدون فنون، وراءها مبدعون وقاموا بهذه الحضارة، وهذه الحضارة خالدة وموجودة حتى عصرنا الحاضر. إذا كيف يمكن للفنان أن يسهل مهمة الإنسان العادي في التعرف على الجمال في محيطه؟ والله هذه المهمة صعبة جدا. كيف تعرف إنسانا أميا، خاصة من الناحية الثقافية الفنية؟ ممكن من النواحي الأخرى تعلم الإنسان على اللغة أو على الحسابات أو على الرياضيات، لأن لهذه الأمور قواعد. لكن الفن لا يمكن أن نضع للفن قواعد، لأنه الفن مثل ما حكينا بشكل عام، الفن عبارة عن إحساس وموهبة وشعور ذاتي لدى الإنسان. لكن مع ذلك ممكن أن نعطي لهذه الأفكار للإنسان ونعرفه معنى الفن وقيمة الفن ودور الفن، ولكن بشكل عفوي. نحن نمارس الفن يوميا في حياتنا. من منا يخرج من البيت بدون أن يجمل نفسه؟ هذا شكل، هذه الناحية طبيعية لدى الإنسان. فإذا الإنسان دائما موجود الفن في داخله والجمال في داخله، والفن هو المرآة الصادقة التي تتجلى فيها أيضا نهضة الأمم وحضارتها وتقدمها وتجسيد لما هو مهم ونافع وممتع وجميل في هذه الحياة، ودائما يعود بالخير لصالح البشرية ككل. هنا أستاذ أمين، لماذا إهمال الإحساس لدى الإنسان العادي؟ فراعي مثلا قد يكون أميا ولكنه يعزف على آلة موسيقية ألحانا رائعة. كما قلت لك الفن موهبة، وقلت لك أيضا الفن لا يحتاج إلى تعليم أو إلى أكاديميات، لكن هذه الأكاديميات ممكن تثقل مواهب الإنسان، لكن هذه الموهبة موجودة في داخله مسبقا. ممكن أن تكون فطرية، وممكن أن تكون وراثية، وممكن أن تكون مأخوذة من بيئته ومن محيطه. إذن هذا الإنسان قادر أن يعزف، وقادر أن يقوم بالغناء، أو قادر ممكن أن يرسم إلى آخره. كل هذه التعريفات التي ذكرتها أستاذ أمين عن الفن، كيف يمكنك إسقاطها على واقع الإنسان الكردي؟ وهل سمحت له ظروفه للاهتمام بالفن عموما؟ الإنسان الكردي ليس بعيدا عن التاريخ، فهو ابن التاريخ والحياة، فهو مخلوق موجود مثل غيره من الشعوب العالمية على وجه الأرض، ولكن مشيئة القدر حالت بينه وبين الفن، لأنه لم يكن هذا الشعب يوما من الأيام حرا ومستقلا على تراثه وعلى أرضه، ولم تكن له دولة مستقلة. ولكن بالرغم من ذلك مارس الإنسان الكردي الفنون الجميلة في حياته اليومية، لأنه كما سبق وقلنا الفنون عبارة عن شيء فطري يخلق مع الإنسان، فلا يمكن أن يكون هذا الإنسان بعيد عن الفن وعن الجمال، من غناء ورقص وغير ذلك، مأخوذة من تراثه العريق والقديم.
وخاصة الإنسان الكردي له خصوصية لأنه يعيش في الطبيعة، والبيئة التي يسكنها هي بيئة طبيعية جميلة، وكما قالوا الطبيعة هي التي تعلم الإنسان وهي معلم الإنسان، والفنان والإنسان يستفيدان من الطبيعة وأنواع الفنون وممارستها. وكثيرا ما عاش الإنسان الكردي اغترابا في واقعه، كيف يمكن إيجاد فن يلائم ظروفه وحياته؟ أم أن الفن تكتشفه الشعوب بنفسها ولا يمكن لأحد أن يفرض عليها فنا خاصا ومعينا؟ كما قلنا سابقا، الإنسان الكردي أيضا ليس غريبا عليه ممارسة الفنون وممارسة طقوسه الفنية بشكل طبيعي، وهو شعب حي وقادر على خلق الإبداعات والفنون في حياته اليومية، ولكل شعب له خصوصية فنية خاص به يمارسها حسب عاداته وتقاليده وقيمه وتراثه الإنسانية، ولا يمكن لأي حاكم أو نظام أن يسلب منه إبداعاته الفنية، لأن الإنسان خلق حرا، لا بد أن يمارس هوايته بشكل سواء كان حرا أو بشكل خفي، لأنه عاشق الحرية، والفن كما نعرف قمة الحرية، بدون حرية لا يمكن الإنسان أن يبدع. ولكن بالرغم من ذلك الإنسان الكردي أبدع من خلال قمعه وحرمانه عن فكره وحريته، ولا يمكن قمع شعب بهذه الطريقة، فالشعب يبقى دائما حيا. تعرف أستاذ أمين، تعامل الإنسان الكردي مع الجبال من خلال بيئته الجبلية ومن خلال حكاياته، والفن التشكيلي خرج من الكهوف أساسا. ترى ما السر في أن الإنسان الكردي لم يلاحظ ذلك؟ الإنسان الكردي ممكن أن يكون مارس كل هذه الشيء، لكن كل هذه الأشياء والتراث مخفي عن الشعب الكردي، بل ممكن أن نقول سرق منه تراثه، لأنه لا يمكن أن يكون هذا الشعب بهذه الإبداعات وبهذه الأفكار وبهذه القدرة أن يكون غائبا عن الفنون. لابد أن يكون قد مارس الفن كما مارس الشعوب الأخرى، كما حكينا في الكهوف والمغارات وإلى آخره من العصر الحجري وحتى تاريخه، ونجد الآثار القديمة الموجودة على طبيعة كردستان ممكن أن تكون فعلا غنية أكثر من المناطق الأخرى، لكن كما سبق وقلنا إننا لم نكن أحرار ولم تكن لنا دولة، فلذلك سرقت آثارنا وتراثنا وحتى سلبوها وأنتموها إليهم بأنهم هم أصحاب هذه الفنون وهذه الإبداعات. إذن ما نحتاجه هو اكتشاف الفن في تاريخ هذا الشعب، وذلك يحتاج في الحقيقة إلى دراسات متخصصة. طبعا بحاجة إلى دراسات وبحاجة إلى مؤرخين وبحاجة إلى باحثين وفلاسفة لحتى نكتشف تراثنا الغني والمجيد على أرضنا وواقعنا. وإلى هنا مستمعينا الكرام نأتي إلى نهاية الحلقة الأولى من برنامجنا رحلة مع الفن، ونرجو أن نكون قد وفقنا في إعطائكم معلومات وقدمنا لكم ما يفيدكم. أستاذ أمين مراد، شكرا لك.